السلام عليكم زبائننا، اليوم جبنا لكم هذا الجهاز سامسونج جالكسي A52s. هذا الجهاز مثل ما تشوفون قدامكم شاشة 5.5 انش، مثل ما تشوفون قدامكم الجهاز سلس جدا وحلو بالتقليب. طبعا هذا الجهاز اجى بذاكرة 64 جيجا بايت وذاكرة عشوائية 4 جيجا بايت، واجى بشاشة مثل ما تشوفون قدامكم 5.5 انش. وطبعا هاي كاميرا الجهاز 16 ميجا بكسل مثل ما تشوفون قدامكم، كاميرا جدا حلوة وتصوير جميل. طبعا الوان الجهاز اجت كلش حلوة، طبعا هذا اللون اللي هو اللون الازرق مثل ما تشوفون، وجا اللون الثاني اللون الاسود، وجا هذا اللون المميز اللي يصير احمر وازرق بنفس الوقت، يصير بين انعكاس. وطبعا هذا الجهاز تجي وياه ملحقات، تجي وياه لزقه ضد الكسر، يجي وياه cover، وايضا تجي وياه سماعه ويا الجهاز، كيبل شحن، وهذا راس مال الشحن، وايضا هديه مقدمه من شركتنا stand للجهاز مثل هذا اللي تشوفون قدامكم حاطين عليه الجهاز. هذا ال stand يجي هديه مقدم من عندنا. وطبعا هذا الجهاز صناعة فيتنامي، جهاز صناعة فيتنامي سامسونج. اجى كل هذا بسعر 69,000، وموجودة خدمة توصيل مجانية لجميع المحافظات. لتثبيت الحجز ارسل الرقم والعنوان.